هو خاص بالعلوم الدينية والعربية، يعني العلم الشرعي والعربي، وليس بالمعنى أن تعرف عليه العالمين. لا طبعا، عندما نقول هذا العلم معنى نحن الساينس كونه اللغات الإنجليزية، وهو حول العلوم البحث الفيزياء والكيمياء إلى آخره. هذا المعهد هو خاص بالعلوم الشرعية والعلوم اللغوية، وكان هذا المعهد هو يعد الطلبة ليلتحقوا بكليتين لا ثالث لهما في العهود القديمة، وهي كلية الشريعة وكلية اللغة العربية. فالشريعة تخرج علماء وآخر يعني بما يتعلق بالعلوم الدينية والشرعية والقضائية إلى آخره. أما كلية اللغة العربية فكانت تخرج مختصين في اللغة العربية، ويعملون في التدريس وفي الكتابة في المحاكم وتأسيسهم العربي. وهناك طبعا فواصل مشتركة بين هاتين الكليتين، معناها أن كل واحدة منفصلة من الثانية. أصبحت هاتان الكليتان نواة لجامعة، وهي جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، ودخلت فيها طبعا الأقسام الأدبية مثل الجغرافيا، التاريخ، ثم تطورت إلى اللغات الأخرى كاللغات الأجنبية كالإعلام، ثم حاليا أصبحت فيها كليات للطب. إذا هذا طبعا من نوع التطور. ونعود طبعا إلى حمد الحجي، التحق بكلية الشريعة، وطبعا أمضى فيها سنتين، ولاحظ المختصون والأساتذة نيل هذا الطالب في اللغة والشعر والمناسبات وما كان يؤدى من ذلك، فنصحوه بأن يتحول من كلية الشريعة إلى كلية اللغة العربية. في هذه الأثناء وجدوا أنه عندما يتخرج كما قدمنا قبل قليل، فإن ميوله ليست هي ميول ذلك الشخص الذي ممكن أن يؤدي واجبه في القضاء مثلا أو في الإمامة أو في هذا، وهذا طبعا هو شيء مرتبط به، لكن وجدوا أن إبداعه سيكون في اللغة العربية، معلما مدرسا في الإعلام في كل ما يتعلق باللغة العربية. طبعا انتقل إلى كلية اللغة العربية، لكن للأسف الشديد أنه في هذه الدراسة أو عندما بدأ في اللغة العربية أصيب بمرض أقعده أو أجبره على ترك الدراسة، وهذا المرض هو نفسي وعصبي، منعه طبعا من إكمال الدراسة لأنه أصبح يغيب، لم يعد ذلك الإنسان الذي كان ملتزما بالدراسة. والدراسة كما تعرفون جميعا هي نوع من الالتزام، نوع من الحضور، ولكن طبعا المرض غلب عليه. ربما أن يكون هناك مقدمات كانت لهذا الشيء، ولكن لم يظهر جليا إلا في هذا. وأخذ طبعا إلى خارج المملكة وداخلها للعلاج في إيران وفي بيروت وفي مستشفيات كثيرة، لكن يكاد الأطباء أو أجمعوا يعني على أن كتبوا تقريرا أنه مصاب بانفصام حاد في الشخصية. وطبعا هذا أحد الأمراض التي تعتري يعني كثير من الناس، أن هناك انفصام تنفصل الشخصية، طبعا أنه يتخيل أشياء أخرى أو آخره، ولكن لن ندخل في هذا الشيء لأن هذا الشيء ليس من أولوياتنا وليس من أولويات هذا البرنامج، الذي هدفه هو الإظهار ومساعدة المبدعين ونشرهم على الإعلام وعلى الساحة
لمن أراد أن يستزيد منهم، أو على الأقل تأدية واجب لهؤلاء. وطبعا تنقل كما قلنا بين المستشفيات والمصحات، ولكن للأسف الشديد أن ليس هناك من أمل، ولا في النهاية أنه استقر في مستشفى أو في مشفى الأمراض النفسية في الطائف، ثم في الرياض، إلى أن توفي رحمه الله متأثرا بمرض أصاب الرئة والقلب. طبعا هذاك مرض وهذا مرض آخر. ودفن في مسقط رأسه مرات في عام 1409 أي 1989 للميلاد. الحقيقة الحديث عن حمد الحجي هو حديث لا نقول أنه طويل، ولكنه يحتاج إلى تركيز. حمد الحجي مبدع. حمد الحجي ظاهرة لا تعتبر غريبة الحقيقة، ولكنها ظاهرة كانت تخالف أو كانت تتفوق على أبناء جيله الذين كانوا معه من النظامين أو من الموهوبين، لكن لم يكن عندهم ذلك التفكير وذلك الأفق الواسع والثقافة التي عند حمد الحجي.